مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لتواصل التوتر في السنغال، خاصة بعد مقتل 3 أشخاص في الاحتجاجات الأخيرة خلال هذا الأسبوع بسبب تأجيل الانتخابات الرئاسية إلى كانون الأول ديسمبر، وهذا كان له تداعيات ضخمة على المغرب، خاصة وأن الطلبة المغاربة عددهم بالمئات، ما أضطر الدولة المغربية أن تلعب بأوراق نفوذها في المنطقة عبر الطريقة التيجانية التي تنشد وساطة المغرب في تسوية الأزمة السياسية بالسنغال، لأن هذا التيار مركزه المغرب وله أتباع بالملايين في السنغال. كل هذا يحدث وسط صعود النفوذ الروسي في المنطقة وتقلص النفوذ الفرنسي فيها. فهل تشهد السنغال ثورة تطرد بمقتضاها فرنسا من البلاد مثل ما حدث في النيجر ومالي وبوركينا فاسو؟ وما هو مصير الطلبة المغاربة والاستثمارات المغربية في السنغال؟ وهل تنتصر المعارضة السنغالية على الحكومة الحالية؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المتابعين، خاصة الجدد منكم، بالاشتراك الآن في القناة، لأن اشتراككم مهم لتقدمنا ويساهم في تطوير عملنا. ونعود لموضوع حلقتنا، والذي نستهله بقطع السلطات السنغالية خدمة الإنترنت في البلاد، كما منعت التراخيص لمظاهرات مستقبلا، والتي لا توافق على تأجيل الانتخابات الرئاسية عن موعدها ب10 أشهر. وأرجع بيان لوزارة الاتصال السنغالية سبب قطع الإنترنت إلى نشر العديد من رسائل الكراهية على شبكات التواصل الاجتماعي، ما سبب خروج مظاهرات عنيفة خلفت قتلى وخسائر مادية هامة. وأوضحت الوزارة في بيان مقتضب صادر عنها أن قطع الإنترنت سيتم وفقا لفترات زمنية معينة دون تحديد طبيعتها، وتعتبر هذه المرة الثانية التي يتم فيها قطع الإنترنت منذ بدء الأزمة قبل أقل من أسبوعين. وبخصوص منع المسيرات الصامتة التي دعت لها بعض فعاليات المجتمع المدني السنغالي بدكار، نقلت وكالة الأنباء الرسمية السنغالية عن مصدر رسمي أن عدم الترخيص لها يعود إلى كون التوقيت والمسار اللذين تم اختيارهما من شأنهما عرقلة حركة نقل الأشخاص والبضائع، وهو ما لا يسمح بالموافقة على طلب المنظمين. بلغة أخرى، السنغال الآن تشهد غليا غير مسبوق، لأن الرئيس الحالي منتهية ولايته لم يطبق القانون ولم يقم بانتخابات في وقتها المحدد، خاصة وأن الدستور السنغالي يمنع الترشح لدورة رئاسية ثالثة. وبما أن الرئيس الحالي يحكم البلاد منذ 2012، فهو استكمل فترته الرئاسية الأولى والثانية، وبالتالي ليس من حقه الترشح لفترة ثالثة. ورغم كل هذا، قال الرئيس السنغالي نفسه أنه لن يترشح للدورة الثالثة، وقال كذلك أن من حقه الترشح في الانتخابات القادمة، لأن تعديل الدستور المتعلق بعدد الدورات الرئاسية حصل أثناء فترته، وبالتالي لا تحتسب فترة رئاسته الأولى. وسواء كان من حقه الترشح أو لا، فهو قال أنه لن يترشح، ولكن مدد لنفسه 10 أشهر دون موافقة المعارضة، ما أدى إلى انفجار الأوضاع في السنغال، كما ألقت الأزمة السياسية التي تعرفها السنغال بظلالها على أوضاع الطلبة المغاربة بهذا البلد الأفريقي الذي يواجه مستقبلا مجهولا، فيما عاد نسبة منهم إلى المغرب منذ إغلاق الجامعات شهر أبريل من العام الماضي. وبعد العودة إلى دكار خلال شهر أكتوبر، ظلوا يترقبون مصير هذه الأزمة وتأثيرها على دراستهم وامتحانات. ويعيش الطلبة المغاربة في السنغال في وضع تحصيلي صعب منذ شهر أبريل الماضي، إذ يدرسون عن بعد، لكن هذه الصياغة لم تنجح بالشكل المطلوب لتنقطع الدراسة بشكل كامل، ما دفع غالبيتهم للجوء إلى التعليم الذاتي والتحضير الامتحانات التي بدورها تعيش على واقع التأجيل. كما يمكن أن نعتبر سبب إغلاق الجامعات وتوقف الدراسة حضوريا كان نتيجة للتوترات السياسية على خلفية الانتخابات بين الفصائل الطلابية، التي أدت إلى خسارة مادية فادحة، ما أدى بالسلطات إلى إغلاق الجامعات والأحياء الجامعية إلى حدود اللحظة. وفي حالة استمرار الأزمة، يبقى الحل الوحيد حينها هو أن يطالب الطلبة المغاربة من الجامعات المغربية تدريسهم سواء عن بعد أو حضوريا، رغم أن الوضع الحالي ليس بيد أي جهة مغربية، بل مرتبط
بتطور الأوضاع السياسية. كما تعتبر دولة السنغال دولة محورية في أنبوب الغاز النيجيري المغربي، وهي دولة محورية كذلك في نقل البضائع المغربية نحو غرب أفريقيا. كما أن شركات الاتصال والبنوك والتأمين ومصانع مواد البناء والأسمدة والأدوية المغربية منتشرة بشكل كبير في السنغال. لذلك دعا الخليفة العام للطريقة التيجانية سيرين بابكار سي منصور الفاعلين السياسيين السنغاليين وأعضاء المجتمع المدني والمواطنين والشباب إلى التحلي بضبط النفس من أجل الحفاظ على أغلى ما يملكه السنغاليون، وهو العيش معا في بلد آمن ومتصالح مع جميع أبنائه. وقال الخليفة العام للطريقة التيجانية في بيان نشر الثلاثاء بشأن الوضع السائد في السنغال بعد قرار تأجيل الانتخابات الرئاسية التي كان مقررا إجراؤها في 25 فبراير الجاري، إن الوضع السياسي المتوتر للغاية في بلدنا والأحداث الأخيرة التي أسفرت عن وفاة 3 مواطنين تثير الاستغراب، معربا عن تعازيه ومواساته لأسر الضحايا المكلومة. ودعا سي منصور في البيان الذي حصلت وكالة المغرب العربي للأنباء على نسخة منه الرئيس ماكي سال إلى تشجيع التشاور والحوار الشامل والبناء مع كل القوى الحية للأمة من أجل الوصول في أقرب وقت إلى حل إيجابي لهذا المأزق الذي يمكن في حال عدم تجاوزه أن يدخل البلاد في دوامة من الندم والحزن. كما حث الخليفة العام للطريقة التيجانية الطبقة السياسية بتياراتها وتوجهاتها المتنوعة على جعل السنغال فوق كل الاعتبارات الحزبية. وأضاف كاتب البيان حرفيا: السلام في بلدنا ومستقبله مسؤولية الجميع، لذلك أهيب بالسلطات الدينية في السنغال دون استثناء أن تقوم دائما بدورها كرقيب من أجل المصالحة بين القلوب والعقول، داعيا السكان وخاصة الشباب الذين أتفهم إحباطهم ومخاوفهم إلى الحفاظ على الإيمان وضبط النفس. ولا يخفى على كل من يتابع الأخبار أن الرئيس الحالي للسنغال حليف مهم للمغرب، ولكنه كذلك حليف أهم لفرنسا. وبما أن جماعة فاغنر التي أصبحت قوات نظامية روسية بدأت تفرض سيطرتها في أفريقيا خاصة في دول الساحل والصحراء، فليس من المستبعد دخولها على خط النزاع على السلطة مثل ما حدث في النيجر ومالي وبوركينا فاسو. وتخيلوا أن هذه الجماعة المسلحة الروسية يوميا تنقل من بوركينا فاسو 400 كيلو ذهب نحو دبي، ثم يتم تحويل الأموال لموسكو ونصف الأموال تذهب لقادة الانقلاب، وهذا بفضل مناجم الذهب المتوفرة بكميات هامة في هذا البلد الأفريقي، شأنه شأن النيجر ومالي وغيرها من الدول الأخرى التي تزخر بمعادن تدر مليارات الدولارات على روسيا وعلى الحكومات في تلك البلدان، والتي أصبحت شعوبها تستفيد ولو نسبيا من تلك الخيرات. وبالإضافة إلى هذا روسيا تريد منفذا على المحيط، والسنغال يمكنها تقديم هذا المطلب لروسيا من أجل فتح دول الساحل والصحراء على المحيط الأطلسي، وهذا يمكن أن يكون مشروع منافسا للمبادرة الأطلسية المغربية لأنه يستهدف نفس البلدان في أفريقيا. وهذا يدفعنا للتساؤل حول موقف المجتمع المدني العالمي من هذا الحدث الاستراتيجي. فلقد شدد المتحدث باسم الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتشير الثلاثاء على وجوب احترام حق السنغاليين في التظاهر السلمي، بعدما منعت السلطات السنغالية مسيرات كبيرة للمجتمع المدني احتجاجا على إرجاء الانتخابات الرئاسية. وقال ستيفان دوجارك: نحن قلقون جدا حيال الوضع في السنغال، من الأهمية بمكان احترام حق جميع السنغاليين في التظاهر السلمي، وأن تحترم قوات الأمن هذا الحق ولا تستخدم القوى الفتاكة، مطالبا بمعالجة الأزمة بسبل دستورية، وهذا بمثابة ضوء أخضر أمريكي للقضاء على النفوذ الفرنسي في القارة الأفريقية، لأن الأمريكان لا يريدون لدول أخرى منافستهم في القارة، وترت فرنسا من هناك يعني إضعاف أوروبا وجعلها أكثر تبعية لأمريكا. وعلى ما يبدو فالآن يتم تجهيز عثمان سونوكو زعيم المعارضة السنغالية، والذي يعتبر من أشد المعارضين للنفوذ الفرنسي في المنطقة، لتنصيبه رئيسا للبلاد سواء بعد الانتخابات الرئاسية القادمة أو بانقلاب شعبي. ولعلمكم هذا الشاب ألقت السلطات السنغالية القبض عليه يوم 30 يوليو تموز 2023 بعد مشاجرته مع عناصر قوات الأمن المتمركزين خارج منزله بدعوى أنهم صوروه من دون إذن، واتهمته النيابة العامة السنغالية بعد ذلك بالعودة إلى التمرد والتآمر ضد الدولة والتوتر الجنائي
على إثر تصريحات أدلى بها وتجمعات شارك فيها منذ عام 2021، وذلك بعد شهرين من محاكمته في قضية منفصلة بتهمة الاغتصاب، والتي تسببت باحتجاجات دامية بأنحاء البلاد سقط خلالها قتيلين، وخرج مناصري سوكانو إلى الشارع محتجين على اعتقاله، واشتبكوا مع رجال الأمن بعد دقائق من انطلاق المظاهرات، مما تسبب في مقتل شخصين يوم الاثنين 31 يوليو تموز 2023. وهذين المتظاهرين ليس من ضمن الثلاثة متظاهرين الذين قتلوا هذا الأسبوع. وكان سوكانو قد كتب على صفحته الرسمية بفيسبوك: لقد تم احتجازي ظلما الآن. إذا تخلى الشعب السنغالي الذي لطالما قتلت من أجله وقرر تركي بين يدي نظام ماكي سال، فسأخضع كما هي الحال دوما لإرادة الإلهية، في إشارة إلى طلب الخروج للتظاهر رفضا لأوامر اعتقاله. ودعت وزارة الداخلية السنغالية إلى الالتزام بالهدوء بعد أن طمأنتهم باتخاذ كافة الإجراءات للحفاظ على السلام والطمأنينة في البلاد. بعد أقل من ساعتين على اعتقاله وتوجيه هذه التهم إليه، حلت حكومة السنغال حزب المعارضة عثمان سوكونو بستيف، وهو ما دفع المعارضة السنغالية البارزة إلى إعلان الدخول في إضراب عن الطعام من داخل سجنه. وكتب على الفيسبوك: في مواجهة الكثيرين من الكراهية والأكاذيب والقمع والاضطهاد، قررت أن أقاوم وأبدأ إضرابا عن الطعام، وأدعو كل المعتقلين السياسيين للقيام بنفس الشيء. ولقد عرف عثمان سوكونو بمعارضته الشديدة لماكي سال وانتقاداته اللاذعة له ولسياساته التي يتبعها في إدارة شؤون البلاد. ورأى خبراء أن هذا ما جعل سال يكيد له اتهامات عدة حتى يمنعه من الترشح للانتخابات السنغالية لهذا العام، إذ حكم على سوكونو في الأول من يونيو حزيران الماضي بالسجن لمدة عامين في قضية تتعلق باعتداء جنسي، وتسببت إدانته حينها باضطرابات خلفت 16 قتيل وفق السلطات المحلية ونحو 30 قتيل وفق المعارضة، نتيجة غضب مؤيديه من احتمال أن تحول إدانته دون خوضه لانتخابات الرئاسية المقبلة. كما حكم على سوكونو في 8 مايو أيار الماضي بالسجن مدة 6 أشهر مع وقف التنفيذ خلال محاكمة استئناف بتهمة التشهير، لكنه لم يستنفذ بعد حقه في الاستئناف أمام المحكمة العليا. وبناء على ما سبق ذكره، يبدو أن السنغال تمر الآن في منعرج حاسم، إما أنها سوف تستقر وسوف تنتخب رئيسا بشكل ديمقراطي ويعم السلام في البلاد، وهذا ما نرجوه، خاصة بعد النجاح السيناريوهات في مالي وبوركينا فاسو والنيجر وعدة دول أخرى التي طردت النفوذ الفرنسي، أو ستكون هنالك سيناريو محزن وسوف ينقلب هذا البلد الآمن إلى دوامة العنف، وسوف تتعطل أغلب المشاريع الاستراتيجية للدولة المغربية لفترة معينة إلى حين استقرار هذا البلد، هذا إن استقر. لذلك السنغال دولة مهمة واستراتيجية للمغرب، ويمكن للمغاربة التدخل بشكل سلس في هذا البلد للحفاظ على استثماراتهم والحفاظ على استقرار المنطقة عموما. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.